السلام الله عليكم جميعا، كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. Donc بحكم ان الاغلبية ما فهمش دوك les vidéos فاش كنت كنشرح شفويا المراحل والاسابيع اللي غندوزو فيهم الامتحانات، يعني الدروس اللي غندوزو فيهم الامتحانات، فبالتالي غادي نشرح لكم انطلاقا من الكتاب، يعني غادي نوريكم انطلاقا من الكتاب شنو هما الدروس اللي غادي تدوزو فيهم. فكنتمنى ان هذه المرة نتوفق في الشرح. يلا اللهم يسر. السلام عليكم ورحمة الله، كيف الأحوال؟ كنتمنى أنكم تكونوا كاملين في صحة جيدة. Donc أنا عندي هنايا الكتاب ديال المستوى الرابع، المدرسة الرائدة. بغيت فقط نشرح لكم هاد المراحل اللي تنقول في هذا الفيديو وتقولوا لي بقينا كنسمعي مرحلة مرحلة وكيما فهمنا والو. Donc بالنسبة للمراحل هما راه تيكونوا عندكم هنايا la période 1، la période 2، la période 3، بحال اللي كنا كنقولوا لهم les unités ولا الوحدات، هادو كيتسموا مراحل. Donc حنا دابا قلت لكم كاينين في المرحلة الثالثه. قلت لكم بالنسبة للمرحلة الثالثة غادي يدوزوا الوليدات الاسبوع الاول، ها هو سيمين 1، ها هي في ال période 3 فاش غيدوزوا زعما الامتحانات، سيمين 1، 2، 3 et 4. بمعنى هاد الدروس كاملين اللي كاينين هنا هما فاش غادي يدوزوا الوليدات بالنسبة للفرنسيه. صافي، donc راه كلشي كيكون عندكم مشروح في الفهرس. الفهرس هو هذا، الفهرس هو هذا اللي كيكون في البداية ديال الكتاب. راه انا تنشرح للجميع حيت كاين اللي يسولني في les commentaires شنو هو الفهرس. Donc الفهرس هو هذا اللي تيكون فيه الصفحات والمكونات ديال الكتاب. Donc voilà، donc la période هي هذه. Donc راه حنا في la période 3، المرحلة الثالثه، وغادي نديرو غادي نمتحنوهم في la semaine 1، 2، 3 et 4. بلاتي نوريكم بالنسبة للرياضيات. Donc بالنسبة للرياضيات حتى هو راه تتكون واضحه، ها هي المرحلة الثالثه. شفتوها المرحلة الثالثه؟ قلت لكم الاسبوع الاول والثاني والثالث والرابع، ياك؟ يعني هاد الدروس كاملين اللي كاينين هنا غيدوزو فيهم امتحانات، ياك؟ وقلت لكم الاسبوع الخامس في المرحلة الثانيه. Donc المرحلة الثانية ما كايناش في هذا الكتاب، حيت الرياضيات كاينه من جزئين. انا هنايا ما عنديش الجزء الاول. الجزء الاول الا حليتوه غيتلقاو فيه المرحلة الثانيه. المرحلة الثانية غادي دوزو فيه غير الاسبوع الخامس فقط، فهمتوا؟ Donc بالنسبة للامتحانات في الرياضيات غادي يدوزوا في الاسبوع الاول والثاني والثالث والرابع في المرحلة الثالثه، والاسبوع الخامس في المرحلة الثانيه. صافي، هو كنتمنى انه الشرح يكون واضح ومفهوم دابا.